إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقبت الليالي والأيام. ثم أما بعد، فمرحبا بالوجوه الطاهرة غير خزايا ولا ندامى، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. وأعلم أن من يتساءل عن سنة المغرب فحنا نأخذ وقت ثم نتسنن إن شاء الله المغرب ونخرج بإذن الله عز وجل، والإخوان آثروا أن تكون بعد الصلاة مباشرة لنستغل الوقت ولنخرج بإذن الله عز وجل، ليعلمون ارتباطات الناس بالمناسبات وزواجات وارتباطات. نسأل الله بمنه وكرمه أن يكتب لنا ولكم الأجر والمثوبة. إخواني، كما قدم الشيخ سدده الله بارك في علمه، نشكر الله تبارك وتعالى أن نجد هذه البيوت تستقبل المصلين وتستقبل الذاكرين وتستقبل من يذكرون الله ويجتمعون على قال الله وقال رسوله. شكر الله لولاة أمرنا، وشكر الله لفرع الوزارة، وشكر الله لجمعية الدعوة، وشكر الله لإخواني في هذا الجامع، هم من كانوا يحرصون ويتابعون وينسقون. تروا ما خرجت هذا السلسلة إلا بجهد وتعب، والله المشايخ يجتهدون ويبذلون وجزاهم الله عنا خير الجزاء. والله ما أرادوا إلا الخير لي ولكم، أن نجتمع فنذكر الله ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونشكر الله على هذا النعمة. نعمة ليس لها منة، ليس لها حد ولا عد، لأن المنة والفضل له وحده. نعمة جليلة أن الله تفضل علي وعليكم فجمعنا في بيته، تفضل علي وعليكم فأسمعنا كلامه، تفضل علي وعليكم فأدخلنا بيته. ترى هذا بيت ربي، المفاتيح بيده، وهذا القلوب هي مفاتيح بيد رب العزة والجلال. هو الذي أذن لي ولك أن ندخل بيته فنذكره ونشكره ونصلي على رسوله صلى الله عليه وسلم. والله لو لم يأذن والله ما نخرج من بيوتنا ولا ندخل بيته، لكنه أذن الكريم جل في علاه، وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. أذن جل في علاه فنشكره على إذنه لنا الذي تفضل فأذن، نشكره جل وعلا أن تفضل فأذن لي ولكم، ومنحني وإياكم أن نذكره ونشكره جل في علاه. أحبابي وإخواني، إخواننا في هذا الجامع اختاروا هذا السلسلة المباركة، وهي سلسلة الحقوق. والحقوق حينما تتحدث عنها تعرف أن أول حق هو حق الله عز وجل، لا يتقدمه حق. حق الله مقدم على كل حق. فأشكرهم أن جعلوا هذا السلسلة المباركة التي فيها تسديد من الله لإخواني أنهم يختارون مثل هذا السلسلة، لنجلس وإياكم نعتذر لربي عن تقصيرنا في حقوقه. ترى من الجميل أننا نعتذر لربي. لو أن أحد منا تجمل فيه واحد قدم له معروف بسيط، قاعد مدين له في المجالس يشكره، وفي كل ما قابله يثني عليه، طيب ربي الذي في كل نفس بل في كل طرفة عين له فضل ومنه. أليس من الدعاء الذي علمنا النبي صلى الله عليه وسلم: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، إيش؟ أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، لأنه إن وكلني إلى نفسي هلكت. فالله بكرمه وعظمته وجبرياءه وكبريائه جل في علاه تفضل عز وجل لنجتمع نعتذر إليه عن الحقوق التي قصرنا في جنب الله. وكم قصرنا في جنب الله، وما قدر الله حق قدره. في هذا الكون 7 مليار، المسلم فيهم كالشعرة في ظهر الثور الأبيض، شعرة سوداء في ظهر ثور أبيض. يعني هذا الكرة الأرضية تعج بالكفر والشرك بوارزة الله عز وجل بالمعاصي. فالله عز وجل تفضل أن نجتمع هذه الليلة لنعتذر إلى رب جل في علاه عن تقصيرنا في حقوقه.
جل في علاه علينا، حقوق له علينا، حقوق علينا لله كثيرة لا نستطيع عدها ولا إحصاءها، لكننا حسب ما أتيح من الوقت أن نتذاكر ونعتذر لربي ونجلس سويا لنعلم هذه الحقوق أو بعض هذه الحقوق أو شيئا من هذه الحقوق، وإلا من يستطيع إحصاء حقوق الله منا العبيد له جل في علاه؟ حقوق عظيمة جليلة كثيرة جل في علاه، فله في كل نفس وله في كل طرفة عين حق على العبد. ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم أعرف الخلق بربه حينما كان يصلي حتى تتورم قدماه صلى الله عليه وسلم، فيقولون يا رسول الله، كانوا يقولون خفف، أنت غفر لك ما تقدم وما تأخر، يعني الجنة مضمونة ورحمة الله عز وجل مهيئة لنبيه صلى الله عليه وسلم، بل مفتاح الجنة بيد الله بيد النبي صلى الله عليه وسلم، لا يدخل الخلق إلا بعد النبي صلى الله عليه وسلم. ومع ذلك ماذا يقول حينما قالوا له يا رسول الله، يعني تورمت الأقدام وتعب البدن صلى الله عليه وسلم، قال أفلا أكون عبدا شكورا؟ وقليل من عبادي الشكور. شكر الله لك يا شيخ. هنا جوائز الحقيقة حبيت أني أدسها واستأثر بها، لكن الشيخ الله يهديه خرجها قدامكم، فما معي إلا أوزعها، الله يهدي الشيخ. فأقول انظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم الذي يعتذر لربه، يقول أفلا أكون عبدا شكورا؟ طيب من يطيق ما يطيق النبي صلى الله عليه وسلم من صلاة وعبادة وتقوى وخشية وعبادات لا نستطيع نحن أن نصل إلى 10 معشار من هذا العبادات، ومع ذلك يعتذر فيقول أفلا أكون عبدا شكورا. يقول عن عمر رضي الله عنه رأى رجل يطوف بالبيت فإذا به يقول اللهم اجعلني من عبادك القليل. قال عمر ويحك، منين جبت هذه؟ منين جبت هذا الدعاء؟ قال يا أمير المؤمنين، ألم يقل الله في كتابه وقليل من عبادي الشكور؟ ترى القليل هم الشاكرين والكثير هم النافرين الجاحدين لله عز وجل. اليوم طلعنا في الطيارة واللي متبرجة وذاك مغنيته في مسمعه وذاك مسبل وذاك محلق، ويوم طلعنا وجت مطبات، تعال شوف وصلت القلوب الحناجر. طيب ما هي رسالة؟ طيب لو شاء الله عز وجل رفع عنا عافيته وسقطت ولا ينحم من صيد أمس. أليس العبد يتأمل أن يعود إلى الله ويستحي يعتذر من ربه، أنه يقع في الجريئة، يتجرأ على الله، يتجاوز حدود الله، ومع ذلك أنا ما سوى شيء. بل إن بعضهم إذا جيت تعظها وتنصحها قالوا إيش سوينا؟ صلينا وصمنا وعبدنا. طيب وين هم من الصحابة رضي الله عنهم الذين تكاد قلوبهم تنخلع حينما يسمعون كلمة اتق الله؟ يقول ابن مسعود ما بيننا وبين أن نزل قول الله في سورة تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق إلا 4 سنوات. ما بين إسلامنا وبين هذا الآية إلا 4 سنوات. يعاتبهم الله، يعاتب أطهر جيل عرفته البشرية بقوله جل في علاه ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. فكيف بنا حن؟ أليس لنا قلوب تعي هذا الرسائل من الله عز وجل؟ ما لكم لا ترجون لله وقارا؟ الله عز وجل يعاتب الخلق، ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. وفي سورة الانفطار يقول ربي عز وجل يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الله يقول يا أيها الإنسان، كيف يضرنا أن نعرف قدره وحقه وما قدر الله حق قدره؟ الله عز وجل يعتب على الخلق. وإخواني جزاهم الله الجنة في هذا التوقيت جعلوا التوقيت في هذا الوقت الذي هو وقت شريف، وهي الأشهر الحرم. الأشهر الحرم التي عظمها الله عز وجل وجعلها عظيمة في كتابه، عظيمة في سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، فعظيمة في كتابه كما في سورة التوبة إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا
في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم في الوصية فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وش أعظم الظلم؟ أعظم الظلم الشرك، أن يبارز الله العبد بهذا الأمر العظيم، أن يبارز الله بأن يجعل معه شريك أو يعبد غيره أو يقدم غيره أو يخاف غيره أو يذبح لغيره. هذا أعظم الظلم، كما قال الله عز وجل في سورة الأنعام: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. شق ذلك على الصحابة، فالنبي صلى الله عليه وسلم يطمئنهم، يقول: الظلم هو الشرك، كما قال العبد الصالح لقمان: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إيش؟ إن الشرك لظلم عظيم. فأعظم الظلم هو الشرك. فالله يوصينا في هذا الأشهر، يقول: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. والظلم في سائر العام كما قال قتادة رحمه الله عظيم، إلا أنه آكد في هذه الأشهر. طيب، يفسر النبي صلى الله عليه وسلم وش 4 الأشهر هذه؟ يفسرها في حجة الوداع صلى الله عليه وسلم: لنعلم أن السنة مبينة للقرآن، والذين أتوا يقولون ما جاء في كتاب الله خذناه وما لم نجده تركناه. هؤلاء الذين يسمون أنفسهم قرآنيون كذبوا والله، أنهم ما جحدوا السنة إلا ليجحدوا القرآن، لكنها لوثة وما أشد ما يلبسون على الناس. فيأتي النبي صلى الله عليه وسلم يوضح هذا الآية في حجة الوداع مبينا للصحابة عظم هذه الأشهر الحرام، فقال عليه الصلاة والسلام مبينا لمن معه: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. إذن الأشهر هذه محرمة من متى؟ منذ خلق الله السماوات والأرض. لا إله إلا الله. فين تعظيمنا لها؟ مر ذي القعدة وذي الحجة بيخلص ويدخل محرم ويجينا بعدين رجب، فما أجهلنا بهذا المنازل العظيمة. فقال عليه الصلاة والسلام: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. السنة 12 شهر، منها 4 حرم. وش يا رسول الله؟ قال: 3 متواليات: ذو القعدة وذو الحجة ومحرم. قال صلى الله عليه وسلم: ورجب مضر كانوا يعظمون الأشهر الحرم. قال: رجب مضر بين جماد وشعبان. كم عد النبي صلى الله عليه وسلم الآن شهور؟ هاي الشباب عشان نعطي واحد جائزة. الذيب ما بعيد بتعرف الإجابة. النبي صلى الله عليه وسلم عد 6 أشهر. وش هي؟ تفضل يا شيخ. ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب، والشهر اللي قبلها والشهر اللي بعدها. وش اللي قبل رجب؟ جماد. نعم، قال بين جماد وشعبان. الله يهديكم يا شيخ، ليتهم ما دروا العرب بالجائزة. سم الله يحفظك. جزاك الله خير. إياك. كل عام وطيب. أنت طيب، الله يحفظك. عشان لا يرقدون العرب يا شيخ فلازم نصحيهم. كتب الله أجرهم، وترى الوقت قرب علشان ما نطول عليكم. فالنبي صلى الله عليه وسلم عد هنا 6 أشهر يبين عظمة هذا الأشهر. ثم بين النبي صلى الله عليه وسلم عظمة هذا الأشهر، فبدأ يسأل الصحابة 100,000 أو يزيدون. قال: أي يوم هذا؟ ايش قالوا الصحابة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. والله أنهم يعرفون يوم النحر، لكنهم ما استحوا. أدب كما سيأتي معنا في حديث معاذ، أعظم حديث في موضوعنا هذا الليلة. قالوا: الله ورسوله أعلم. والله أنهم يعرفون إنها يوم النحر، لكنها أدبا بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. اليوم بعض الناس من يوم تقول السالفة هو يعرفها قاطعك وسرى عليك. طيب خلني أكمل سالفتي حتى لو أنك تعرفها. بعض الناس ما عنده خطوط حمراء يقطع عليك الطريق. فأدبا من الصحابة قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ليس يوم النحر. قالوا: بلى. قال صلى الله عليه وسلم، مع أن سكت قبل الإجابة فظنوا أنه سيسمي هذا اليوم بغير اسمه، فلما أعاد عليهم قال: أي شهر هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: ذي الحجة.
بعض الناس يقولون متى الحج يصلح نحط الحج في رجب ولا شعبان؟ قال والله ممكن، ما صلى ذي اسمه شهر ذي الحجة، ما هو الحج إلا يجي في شهر ذي الحجة. فقال أي شهر هذا؟ فسكتوا، ثم قال صلى الله عليه وسلم أليس ذي الحجة؟ قالوا بلى. قال فأي بلد هذا؟ اللي هم في مكة. فسكتوا الصحابة إجلال، وقالوا الله ورسوله أعلم، فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. فقال صلى الله عليه وسلم أليست البلدة يعني البلد الحرام؟ قالوا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. فالشاهد أن إخواني جزاهم الله الجنة جعلوا هذا الحق في هذا الأشهر التي أوصانا الله عز وجل فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وكما قلنا وأعظم الظلم هو الظلم مع الله، بأن نجعل له ند أو شريك أو شبيه أو يخالط القلب شيء مما هو حق لله عز وجل. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم غضب لرجل قال له ما شاء الله وشئت، منزلة النبي صلى الله عليه وسلم عظيمة، فظن هذا الرجل أنه يعني قال ما شاء الله وشئت، فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وتغير لونه واعتدل في جلسته وقال أجعلتني لله ند؟ رسول الله. طيب الآن اللي قاعدين يقولون آل البيت ويحطونهم ويلطمون وآل البيت وجحدت آل البيت، فينهم من كلام النبي صلى الله عليه وسلم الذي نزه جناب التوحيد؟ كيف تجعلني لله ند؟ تجعلني مثل الله؟ ما أعظم هذا الحق الذي هو خاص لله. ومن نازع الله في هذا الحق قسمه الله، كما قال ربي عز وجل الكبرياء ردائي فمن نازعني. اليوم بعض الناس حقير مسكين، وما منصب ولا دراهم ولا كذا ما يشوف العرب شيء، هذا مسكين الله عز وجل يجعله يوم القيامة مثل الذر تدوسه الناس عشان نفسه اللي كان يشوفها ينداس. هذا حقوق الله عز وجل فلا ينالها أحد ولا يقرب منها أحد. وعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث ألا نقرب جانب الله عز وجل وحقوق الله عز وجل، حقوق خاصة بالله عز وجل. والنبي صلى الله عليه وسلم أنزل نفسه هذا المنزلة واختار أن يكون عبدا رسولا. كان يعطى الملك والخلد صلى الله عليه وسلم، لا، اختار أن يكون عبدا رسولا. ولذلك شرفه الله أنه يوم القيامة في أعلى المنازل ومن أولى أولي العزم في المنزلة. ليه؟ لهذا العظمة. إبراهيم الخليل الذي جاء بالتوحيد والحنيفية السمحة يقول واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. يخاف على نفسه إبراهيم. طيب أجل وش نقول عن المساكين؟ إيش نقول عن أنفسنا؟ بعضنا صلى ركعتين ولا تعلم حديثين ولا حفظ آيتين شاف ما عد مثله. والله إننا مساكين إن لم ننكسر بين يد رب العزة والجلال. يقول ابن القيم في مفتاح دار السعادة، يقول قال بعض العارفين أتيت إلى أبواب الطاعات فوجدتها مزدحمة، يقول فطرقت باب الذل والانكسار بين يد الله. ربي يحب مني ومنك أن ننكسر ونذل بين يديه ونعترف بحقه بأدب ومسكنة وانكسار. قال فوجدته متاح، فما إن وضعت رجلي على عتبة هذا الباب إلا أخذ بيدي فأدخلني عليه. ندخل على الله من هذا الباب ننكسر، نترك الكبرياء هذه المتعلمين كل شيء وعارفين كل شيء وما عندنا مشكلة، وهي حقوق عظيمة. كان النبي صلى الله عليه وسلم يعظم هذه الحقوق، فكان يردف معاذ رضي الله عن معاذ بن جبل، كان يردفه خلفه في الطيارة على الحمار. الله يكرم هذا الوجيه. النبي صلى الله عليه وسلم يركب حمار. يا اخواني اليوم لو قلت واحد اركب هيلوكس، انا صاحب المنزله العليه ولا التاجر فلاني اركب هيلوكس، وش سياره يا رب لك الحمد. ركب رسول الله اكرم الخلق حمار ولا تأفف صلى الله عليه وسلم، واردف خلفه معاذ، وفي الحج يردف خلفه أسامة، وما تأفف يقول إني فلان صلى الله عليه وسلم. بل إنه لما جاءه رجل يرتجف من هيبة النبي صلى الله عليه وسلم قال هون عليك، إنما أنا ابن امرأة من مكة كانت تأكل القديد. يقول تراني والله إنه عند الله أفضل الخلق وأشرفهم صلى الله عليه وسلم. هو الذي يوم القيامة كل نبي يقول نفسي نفسي. الناس
تلجأ إلى آدم فيعتذر، إلى نوح فيعتذر، إلى موسى فيعتذر، إلى عيسى فيعتذر، إلى إبراهيم فيعتذر، كل الأنبياء يعتذرون. الأمر مهول، وربي غضب غضبا لم يغضب قبله ولن يغضب بعده. تخيل غضب الجبار جل في علاه، تخيل أعرف الناس بالله هم أنبياءه ورسله، ومع ذلك يعتذرون أن يشفعون للناس، فيتقدم أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم. ألا نتعلم منه أدبه مع الله؟ ألا نتعلم كيف دخل على الله بتوحيده واجتناب ما ينافي هذا التوحيد، وجعله من أعظم الحقوق والوارد الذي يورد العبد الجنة، فيشفع صلى الله عليه وسلم أنا لها أنا لها. ولذلك من دعائه صلى الله عليه وسلم: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك. ويش اللي يجيبها يأخذ هذه، أو إذا استأثرت من اللي يأخذها منكم؟ أي نعم، جابها الشيخ. تعال أقدني شايب، ما ذا الشايب استحيت من إني أقومه، تراني بس أبغى أخلص. لو أنكم ما شفتوا الجوائز خليتها لي. جزاك الله يسعدكم ويكتب أجر أهل المسجد. فقال صلى الله عليه وسلم: أو استأثرت به في علم الغيب عندك. وشو هذا؟ يستأثر به ليكون للنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الموضع، موضع الشفاعة الكبرى، ليسجد وليفتح الله عليه من المحامد حتى يأذن الله: ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. فيرفع صلى الله عليه وسلم رأسه ويشفع في الخلق بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام. هذا العظيم صلى الله عليه وسلم كان رديفه معاذ ابن جبل. من هو معاذ هذا؟ هذا معاذ الذي قال له النبي صلى الله عليه وسلم، أعطاه شهادة أنه يحبه: أسأل الله أن يرزقنا وإياكم حب الله وحب رسوله. ولذلك لما جاء الأعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يتحدث، فقال: يا رسول الله متى الساعة؟ طبعا بدون مقدمات، وكانوا يفرحون بالأعراب لأنهم يدخلون مباشرة ويسألون سؤالهم. الصحابة يجلون النبي صلى الله عليه وسلم، حتى أن عبد الله بن عمرو بن العاص يقول: ما ملأت عيني من رسول الله، يقول إجلال يعني سارقة النظر، أشوف شيء من الملامح أملأ عيني، حياء من النبي. فالأعرابي دخل يسأل: متى الساعة؟ فسكت، فتركه النبي صلى الله عليه وسلم وأكمل حديثه، ثم قال: أين تراه السائل عن الساعة؟ قال: أنا يا رسول الله. قال: ماذا أعددت لها؟ الموت جاي، ما في حد في هذا الجامع بيقعد سالم، كلنا طريقنا الموت، سنشرب من هذا الكأس. قال: ماذا أعددت؟ إيش إعدادك للموت؟ والله يرحمنا كل يسأل نفس هذا السؤال. قال: يا رسول الله والله ما من كثير عمل غير أني أحب الله ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، معظمها بضاعة. نصدق يا أخواني بالفعل حبنا لله وحبنا لرسوله، لكن حب الله وحب رسوله ترى ما هو بادعاء باللسان، حب تطبيق. إيش يحب ربي فسويه، إيش يحب النبي صلى الله عليه وسلم فسويه. ما هو أقول للمرأة تغطي قالت لا نحن في قرن مدري فين. طيب ربي يحب الحجاب وأمر به في القرآن وأمر به النبي صلى الله عليه وسلم، وذاك يعصي الله بغناء أو فحش ومع ذلك تجد بعد. لا، حب النبي صلى الله عليه وسلم وحب الله قبل ذلك أن نأتي ما أمر الله ونجتنب ما نهى الله عنه، أن نأتي ما أمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم وما نهى عنه، وما أتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا. يقول أنس: فوالله ما فرحت بشيء مثل فرحنا، والله ما فرحنا بشيء بعد الإسلام مثل فرحنا بهذه البشارة. أنت مع من أحببت، أصدق في حبك لله ورسوله. يقول أنس: فوالله إني لأحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر، وأرجو الله أن أنال معهم منزلتهم وإن لم أعمل عملهم بحبي لهم. فما أجمل هذا الشعور. معاذ يقول له الرسول عليه الصلاة والسلام: يا معاذ إني لأحبك، لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، لأن حق على العبد أن يكثر من ذكر الله عز وجل. وسبحوه بكرة وأصيلا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أدلك على ما هو خير لك
قال خير لك من إنفاق الذهب والورق، وخير من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم، وخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم. قالوا بلى يا رسول الله. قال ذكر الله. نشوف كم حنا نذكر الله. فنبينا صلى الله عليه وسلم يقول لمعاذ إني لا أحبك لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نحفظها بعد كل صلاة، نقولها يا قبل السلام يا بعد السلام ليعيننا الله. فمعاذ إمام العلماء ويسبق العلماء برتوة. إذا جاء العلماء في مقدمتهم معاذ بن جبل رضي الله عن معاذ، قال أردفني رسول الله خلفه على الحمار. تأمل جناب النبي صلى الله عليه وسلم يركب حمار ويردف خلف معاذ، ثم يقول لمعاذ يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ لا إله إلا الله، ما أكرم الله. يوجب على نفسه حق، والله إنه كريم اللي يوجب على نفسه حق مع أن حقه عظيم ومنزلته عظيمة. والله لو لم يمنحنا إلا أن جعلنا مسلمين لكفانا نعمة ومنه. جعلك مسلم، ملايين على الكفر والشرك وأنت تقول لا إله إلا الله. كم تمنى النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول عمه لا إله إلا الله، يقول يا عم كلمة وحاج لك بها عند الله. انتبه لا تصحب الأجرب فتجرب معه، انتبه لا تصحب السيء فتسوء معه. رفقاء السوء يجرون العبد إلى الهاوية. والله يخاف على نبيه الذي هو أشرف الخلق وأتقاهم فيوصيه في سورة الكهف واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فروطا. الله يوصي نبيه اصبر مع الصالحين، اصبر مع الذاكرين لتفوز. قال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله عنه يا معاذ أتدري ما حق العباد على الله وما حق العباد على الله وما حق العباد على الله؟ قال الله ورسوله أعلم. فإذا بمعاذ يسمع النبي صلى الله عليه وسلم يعيد العبارة ليحفظها معاذ وليبلغها الأمة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه لما أخبره ألا أخبر الناس أبشرهم بشارة ذي، قال لا فيتكلوا، لأن لازم مع الإيمان عمل صالح، لا نكون كالمرجئة الذين يقولون لا يضر مع الإيمان ذنب، اعصي ما تعصي وأنت في الفردوس الأعلى سلامات، واللي يتعبون ويشقون فينهم فين؟ إذا أنت هذا اللي بس بلا إله إلا الله في الفردوس الأعلى، واللي يتعبون ويشقون فين بيكون منزلتهم؟ هذا جهل وعبث واستهزاء بالدين. الدين كتلة واحدة لا يتجزأ، من أمر بالصلاة أمر بالزكاة أمر بالحج أمر بالصيام، كتل الإسلام. فقال ألا أخبرك يا معاذ؟ قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ما أحوجنا أن نبحث عن هذا الكلمة فنجتهد أن نعرف مدلولاتها ومعانيها لنحافظ عليها، أن نعبد الله لا نشرك به شيئا، أن نجعل الله معظم في ألفاظنا في أقوالنا في أفعالنا، أنه ليس إلا الله عز وجل هو الذي يعلم ما في القلوب وما تخفي الصدور. ألم يقل الله في وصايا لقمان يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. ترى الغرب يقولون منظمين ولا يخطئون ويحافظون على النظام، تدرون ليه؟ لأنه كاميرا تصور، خاف لا يشوفونه. لكن يقولون أنطف الكهرباء في نيويورك ما أدري في بلد من بلاد الكفر، قالوا فسلبوا الدنيا، نص ساعة ولا ساعة أصبحت المحلات خالية. طيب فين هي النظام والتقنية؟ لأن ما في رقابة. لكن المؤمن عظيم يعظم الله عز وجل ويعلم أنه يراه في الخلوة والجلوة. ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم عن حال الثلاثة الذين آواهم المبيت إلى غار قالوا ليس لكم ما ينجيكم إلا أن تدعوا الله بخالص العمل اللي في القلوب ولا يعلم به إلا علام الغيوب. فأخذ الأول يدعو ليلة ظلمة لا سناب ولا حد يدري وش أنت ترقب،
وإذا به يقول عن بره بوالديه: الغبوك على يده حتى برق الفجر وقدمه للوالد والوالدة والصبية يتضاغون عند قدمه. اللهم إن كانت لوجهك فافرج عنا ما نحن فيه. ما أحوجنا نجعل أسرار بيننا وبين الله. والآخر يقول: لي ابنة عم وكانت أحب إلى قلبي. كم اليوم نشوف في جوالاتنا ومقاطع وشاشات، هل الإنسان يستحضر أن الله يراه؟ يا بني إنها أن تكون مثقال حبة من خردل فيتورع ذاكده بين شعبها الأربع. قال: تتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه، فرفع نفسه. قلوا: هي أحب شيء إلى نفسي. اللهم إن كنت فعلت ابتغاء ما وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. والأخير يقول: كان لي أجراء ثم ذهب أحدهم وجاء بعد فترة ثم استاق وادي من الغنم والإبل وساقها وما ترك شيء. قال: إن كنت فعلت ذلك خوفا منك يا الله فافرج عنا ما نحن فيه. العبادة أن تعظم حق الله في قلبك، أن تعظم مراقبة الله في قلبك. وكما هي منزلة الإحسان، الإسلام كل الناس دخلوا بلا إله إلا الله في الإسلام، لكن يترقون، فمنهم من يصل إلى درجة الإيمان وهي درجة أعلى من الإسلام، ومنهم من يصل إلى درجة الإحسان. جعلنا الله وإياكم من المحسنين. والذين قال الله عز وجل: والذين جاهدوا فينا، تجي بالمجاهدة، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فالمجاهدة وراء المجاهدة توصل العبد منزلة الإحسان. فالشاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حق الله على العباد أن يعبدوه لا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. يعني الجنة مضمونة لمن أخلص التوحيد وجعل هذا بطاقة سارية المفعول حتى تدخله الجنة. اليوم لو واحد سحبوا منه الهوية يصبح خائف، ما عنده هوية، يقبض عليه في أي لحظة. طيب إذا قد العبد يوم القيامة بلا هوية، هويتك لا إله إلا الله إذا سحبت عنك. ذلك عبد الله الله يرحمه، الشيخ عبد الله اللي كان في المدينة، يمثل مثال جميل. يقول إن واحد جاء في الطريق ومعه عائلته ووجد واحد يشتري، قال: من أنت؟ قال: أنا الدراهم. قال: اركب أنت الفال. وشوي عين واحد، قال: من أنت؟ قال: أنا الجاه والمنصب. قال: أنت الفال. يوم حصل واحد بعده، قال: من أنت؟ قال: الدين. قال: خليك في المسجد لين نجيك. قالوا وحصل نقطة، قال: وإذا هم يقولون: ما نبغى ذولا كلهم، لا نبغى جاهك ولا مالك ولا منصبك، نبغى الدين. فين؟ وقالوا: والله تركناه بنرجع. قالوا: ما عاد فيه. العبد يوم القيامة ما يسأل عن ذي كلها، وش منصبك وش مرتبتك وش مالك، ما يسأل. يوم القيامة اللي يجوزه لا إله إلا الله دينه ما معه، يوصل قبره كلهم يتخلون، المال يرجع والأولاد يرجع والجاه يرجع، وقدهم براحة الجنازة. جت الجنازة وهذا الجامع عامر، نسأل الله أن يعمر مشايخنا في هذا الجامع بما يعمرون ويحيون هذا السنة العظيمة. يتخلون كلهم يرجعون ويبقى معه إيش؟ عمله. العمل هو اللي يبقى، كل شيء يرجع. ذلك الإنسان يعمل على أن يكون هذا البطاقة عامرة معه. وأختم بهذا الحديث العظيم الذي قال صلى الله عليه وسلم أن رجل يوم القيامة خف ميزانه وأيقن بالهلاك، وإذا به يقال له: لك عندنا بطاقة. اليوم لا تظلم عندنا، الله جل وعلا ما يظلم، يحفظ مثقال الذرة. الأعرابي لما سمع: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره، قال: كفاني هذا. ما دام الله بيحفظ الذرة لما ترى بالعين، فكيف بالأعمال الكبار؟ قال: بقي لك بطاقة وديعة عندنا، أودعت لك بطاقة. فلما هذه البطاقة فيها لا إله إلا الله، لكن ترى لا إله إلا الله لازم تكون خالصة من القلب. انتبه، لا إله إلا الله سلك، لا إله إلا الله يستحضر معناها وشروطها وأركانها وواجباتها وما لها، وهي مفتاح الجنة. فمفتاح بلا أسنان لا يفتح. فالله أن نحقق شروط لا إله إلا الله العظيمة هذه. قالوا: بقي لك عندنا بطاقة فيها لا إله إلا الله. فهو يقول: وش تسوي لي بالبطاقة دي؟ وش بتسوي ببطاقة هذه؟ كل أعمالي ما سوت بشيء، بطاقة. قالوا: فوضعوها في الميزان فثقل ميزانه ونجا بإذن الله، لأن كلمة التوحيد أعظم ما يحافظ عليها العبد. ولذلك لا بد على العبد أن يسأل الله الثبات على هذا الدين،
وعلى هذا الكلمة التي سأل موسى ربه: ربي علمني دعاء. قال: يا موسى قل لا إله إلا الله. قال: عبادك كلهم يقولون لا إله إلا الله، خصني. قال: يا موسى لو أن لا إله إلا الله والسماوات السبع وعامرهن في غيري في كفة لمالت بهن لا إله إلا الله. يقول السماوات والأرض وعامرهن غيري في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. فالله الله أن تجعل معك هذا الحديث وديعة، حديث معاذ الذي رواه للأمة خوفا من الإثم فبلغ الأمة بعد نبينا صلى الله عليه وسلم، لأنه قال: يا رسول الله أفلا أبشر الناس؟ قال: لا، فيتكلوا، مخافة أن الناس يتركون العمل ويتجهون ليتمسكون بهذا الكلمة كما يفعلون المرجئة وغيرهم. فأخبر به معاذ تأثما أن يكتم العلم وبلغه للأمة. فما أحوجني وأحوجك أن نحافظ على هذا الكنز العظيم وهذا الكلمة العظيمة التي هي حق الله، حق العبيد لله عز وجل، لينالوا حقهم على الله الكريم المنان بأن لا يعذب من لقيه لا يشرك به شيئا. اللهم إنا نسألك في ختام هذا المجلس وفي بداية هذه السلسلة، نسألك لنا ولإخواننا في هذا الجامع المبارك أن تجزيهم عنا خير الجزاء، كما سعوا في جمعنا على ذكر الله وشكره والصلاة على نبيه صلى الله عليه وسلم. وأثني بالشكر لجمعية الدعوة ممثلة في وزارة الشؤون الإسلامية وللقائمين على هذا الجانب الدعوي العظيم. نسأل الله أن يقبلنا وإياكم وأن يغفر لنا ويتجاوز عنا وعنكم، وأسأله بمنه وكرمه في هذه الساعة المباركة أن يجعل هذا البلد أمنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في دورنا وآمن المسلمين في دورهم، واغفر لنا في هذا الجمع أجمعين. اللهم إني أسألك يا حي يا قيوم أن لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. شكر الله لكم طيب الاستماع والإنصات، وأسأله أن يجعل هذا المجلس عافية في أبدانكم، مغفرة لذنوبكم، سترا لعيوبكم، والله أعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.